ما رح تفرق عندك إذا متضايقة، أنت روح لعند بنتك، اتركني بحالي. هي لساتها بنت صغيرة، أنت ليش بتحسي؟ صغيرة؟ هي بتضل تغلط وأنت بتسامحها على أغلاطها، أنا ما عاد أقدر أتحمل أكثر، اتركني. شو هالعناد هاد؟ شو جنيتي؟ إيه أنا هبلة، أنا مجنونة، فيك تتركني؟ ماشي، فوتي على السيارة يلا. بري، شو الإجراء أستاذ؟ بري، شو صاير لك؟ وقفي وقفي بري، شو صاير لك؟ أنا بحبك، أنا بحبك. إيه صح، وقت بتجي رح قلها بحبك، بس هيك مو طالع حلوة. بقولها برواقة وبضحكة معها، أنا بحبك، هيك منيح. رح قلها أنا بحبك.